الدفاع عن النفس كثير. تحب المضاربات؟ ايه. تحب؟ تبغى نضربك؟ لا لا تضربني، بس مضارباتك كثيرة أنت ولا لا؟ لا مش كثيرة. أحيانا. احيانا. من الأشخاص اللي تضربهم؟ انت اول واحد. ليش تضربني؟ كذا يعني. ما سويت لك شيء. طيب ما هو بتي كذا ابغى اضربك. تبغى تضرب المذيعين؟ لا لا، ابغى اضربك انت بس. شوف عبد الله ما شاء الله، أنت يعني عارف إنك نجم ولا لا؟ ما بنفتخرش بنفسي، ما نش عارف. شوف في شباب كثير يناظرونك هنا الحين ويصورون، وش تحب تقول لهم؟ والله أنا احب اقول لهم كل خير، السلام عليكم وروحوا ناموا احسن لكم. ليش تبغاهم ينامون؟ هم جالسين يسمعون كلامك الحين. ناس معاهم عمل، ناس ما في معاهم عمل، ناس فارغين، ناس الناس اللي معاهم عمل يروحوا يناموا. كم الساعة الحين؟ كم الساعة الحين؟ الساعة 12 بدري يقعدوا.